السلام عليكم، شلونكم اعزائي؟ شلون الصحة؟ اهلا وسهلا بكم قناة جمان الشطارة. رجعنا اليوم فيديو جديد وهو عن فوائد اليانسون للجسم. وايد فوائد لليانسون، من ضمنها هو مضاد أكسدة ويعالج بأعراض القولون العصبي، وكذلك بعد هو بمادة تشبه الاستروجين، فشغلها مفيد للنساء بأعراض ما قبل الدورة، بأعراض مثلا فترة انقطاع الدورة الشهرية، الهبات الساخنة، هشاشة العظام، الكآبة. بأي عمر عادي ممكن واحد يستخدمه، مو شرط يعني للأعمار الكبيرة، لا. هسه اكو استخدامات إلى من ضمنها نعومة الصوت ومعالجة بحة وخشونة الصوت اللي تصير بعد الالتهابات، التهاب الحنجرة، التهاب المجاري التنفسية العليا. فهو المشروب اليانسون جدا مفيد. طبعا هو نشتري من العطار، احنا بالعراق نسميه حبة الحلوة. هاي الكمية هسه مخليتها انا بالهاي قوطية مالت مربى فارغة، هاي ب1000 دينار عراقي، اقل من 1 دولار امريكي. ناخذ كمية قليلة نخليها على ماي دافي مو مغلي جدا، ونغطيها حتى ما تتطاير الزيوت من عندها هاي المفيدة، ونشربه ماشي من شوية يبرد. قلنا هسه للصوت هو مفيد، مضاد أكسدة، للقولون العصبي، مضاد اكتئاب، هواي فوائد تلقون إله. بعد التقلصات اللي تصير بداية الدورة الشهرية ماشي، وكذلك يساهم بتنزيل الدورة الشهرية إذا كان هناك صعوبة بنزولها، مهدئ للأعصاب، وكذلك يقلل التقلصات بالبطن. إذا عجبكم review اليوم وفادكم لا تنسون like والاشتراك بالقناة. أهلا وسهلا بالجميع، bye bye.